والآن التدخل للسيدة نورة محيوت، فلتتفضل مشكورة. شكرا سيد الرئيس، السادة الوزراء والوفد المرافق لهما، السيدات والسادة النواب، أسرة الإعلام، السلام عليكم. قررت الجزائر تعزيز من حقوق المرأة وذلك في مشاريع قوانين جديدة تهدف من خلالها إلى رفع الظلم عن شريحة واسعة من النساء الجزائريات، خصصت أساسا للنساء المطلقات. ومن بين أهم هذه المشاريع إنشاء صندوق المرأة المطلقة وصندوق النفقة الغذائية. إلا أنه بعد الاطلاع على هذه الوثيقة المطروحة للمناقشة والتمعن جيدا فيها، تم رفع الملاحظات الآتية: ما هو الفرق بين الصندوقين، أي صندوق المرأة المطلقة وصندوق النفقة الغذائية، خاصة أن كلا الصندوقين يصب في موضوع واحد وموحد، وهو النفقة الغذائية للأبناء. فحسب مفهومنا الضيق للنصوص القانونية، إن صندوق النفقة الغذائية هو تلك الآلية التي تقضي بأن تتكفل الدولة بالمطلقة وأبنائها خلال فترة سريان الدعوى القضائية، أي ما يعرف بالنفقة المؤقتة، وعند صدور حكم نهائي على الزوج يقضي بنفقة لطليقته تتوقف منحة الصندوق، ثم يعود الصندوق على الطليق لتسديد ما دفعه لطليقته. فهنا يمكن لنا أن نفهم بأن مدة الاستفادة من هذا الصندوق محدودة، وبذلك يحل محله صندوق المرأة المطلقة. إن إنشاء هذا الصندوق هو ورقة سياسية استغلت في الحملة الانتخابية الماضية دون أن يحسب لعواقبها، كما أن هذا المشروع سوف يكلف الخزينة العمومية مبالغ طائلة بالملايير، وبالتالي فإن هذا المشروع له خلفية انتخابية ولم يأخذ حقه في الدراسة القانونية لتجسيده. كون نجاح هذه الفكرة مرتبط بآليات قانونية، وفي حال غيابها سيفتح الباب للعديد من المشاكل. كما أن نجاح هذا المشروع أيضا مرتبط بمتابعة قانونية مستمرة ونزيهة للعملية، كما يجب إضافة إدارة جديدة في جهاز العدالة. لذلك كون اللجنة التي تم تنصيبها للتكفل بهذا المشروع هي مجرد حل استعجالي أكثر منه مدروس. فمن بين الآليات التي يجب احترامها من طرف المشرفين على هذا المشروع، يجب أولا التحقق من الوضعية المالية والاجتماعية للطليق خلال الفترة التي يمنح فيها الصندوق النفقة للمطلقة، والتي تسعى متابعته قضائيا. ففي حال مرض هذا الأخير أي الطليق أو إصابته بعجز ذهني أو حركي، يعفى من إرجاع هذه الأموال الممنوحة للمطلقة. اثنين، في حال التهرب الطليق من دفع النفقة بعد ثبوت قدرته على الدفع، يمكن للجهة المعنية باسترجاع مبالغ النفقة المدفوعة للمطلقة تطبيق سلطة اقتطاع هذه النفقة في راتبه بالتنسيق مع المؤسسة أو الجهة التي يعمل بها. لكن هنا نطرح سؤال: ففي حال ثبت عدم قدرته على الدفع، كيف للجهة المعنية استرجاع هذه المبالغ؟ هل تجبره بالعمل لصالح النفع العام مقابل تلك المبالغ التي دفعها الصندوق؟ ففي حال توفر المرأة المطلقة على مصدر رزق وثبت عدم قدرة طليقها عن دفع هذه، هل تستفيد المرأة من مستحقات هذا الصندوق؟ وهل يتم متابعة الطليق بعد ذلك؟ فلماذا الصندوق سيكون موجها فقط للمرأة المطلقة الحاضنة، فالمطلقة غير الحاضنة يحق لها التشرد؟ والمرأة الأرملة المتوفي عنها زوجها وترك لها يتامى، هل تستفيد من خدمات هذا الصندوق؟ فهم أولى من المطلقات، لأن اليتيم في عنق الحاكم. من أين يتم تمويل هذه الصندوق؟ هل من عائدات البترول؟ هل الغلاف المالي الذي سيحول للصندوق هو من الخزينة العمومية الذي تجمعه من نفقات وضرائب مفروضة على المواطنين؟ هل يحق أن التصرف على الصندوق النفقة دون ضبط آليات استرجاعها؟ ألا يساهم هذا في مشاكل نحن في غنى عنها كالزواج العرفي، حيث يتفق الطرفين على الطلاق لكسب مبالغ النفقة والنصب والاحتيال؟ فعلى الدولة أولا القيام بدراسة واسعة عن عدد حالات الطلاق، كون تم الكشف عن أكثر من 50,000 حالة طلاق. إن هذا الرقم مرعب، وهذا سببه الرئيسي الفهم الخطأ لقانون 0705 المؤرخ في 27/2/2005
2005 المتمم والمعدل لقانون الأسرة. تخصيص للمرأة المطلقة مسكنا لممارسة الحضانة، مما دفع المرأة إلى طلب الطلاق عن طريق الخلع لأتفه الأسباب. فما بالنا بتوفير لها منحة شهرية؟ فنحن اليوم نتساءل أيها أفضل، صندوق النفقة الغذائية أم صندوق لدعم صندوق دعم الأسرة ورعاية الأبناء على التماسك الأسري، وذلك بتدعيم الرجل بتوفير له منصب عمل قار ومستقر، كما يجب توفير لكل أسرة مسكنا يؤويها، وهذا سيحل بقدر كبير مشاكل الطلاق. ألم تفكر الحكومة بتوفير مناصب الشغل بكل كرامة للمرأة أو توفير قروض مصغرة للمرأة ثم يتم استرجاع المال منها، خاصة إذا كان الزوج لا يعمل أو مريض أو غيره؟ كما يمكن للحكومة أيضا أن شكرا للسيدة